تطيب دجاج على الفحم بالعربانة العادية بأجواء عراقية خرافية إلا تخبل فتشي. وعمي من يشوفنا جاي نسوي بعربانه الا نسوي عربانه. إلا سوينا عربانة. والله الا سوينا عربانه. وني قد شغلنا مكرو الفلقة انا مثليم ولا الفلقة كموتة ماخي الاقلاد بشي حتى كم ما تبشي ما انه يا صوص ما خخله عودينا لدلوخ جذرية تودي الرزقة جذرية ترزق 8 فرق لي ترته ترتو اغني لها 4 اشتا يكون هذا 5 قلاصات نص كيلو ماء أزيد بشوية. فحم والله فحم نرجيلة. تمام. وين خوش نوعية؟ يلا نوني مقلب له مباشر. سبلت بيا شرابة نورة مقلب له ولا مباشر؟ دختيلة. ايه دختيلة بس مباشر مكتولة. هاي راح نعدلها ونشوف الأجواء الخرافية هنا فشي. الدخاخين هنا وهاي الأجواء، وهذا أخويا قاعدين نسوي أطيب مشاوي للخطار اللي يمنا إن شاء الله. هب خويا هب. انا خاطر ليتيلا. بنت من ديتين استعجال، بس هي الاستعجال بش. شوفوا لي هنا شيء خرافي. هذه شغله براحتها. كم دارت تسقي؟ والزلاطة يدمو ليمون قصقص له خيار قصقص له يدفع. لا ود الزلاطة ترضي يدمو تبتاع ليه خيرا. عاشور؟ أخذت له شيف ليمون شيف طماطم بصل أمين بصل. علي علي. لا كده. لا إيه كشواي كل شوية مقلبت. قطاع زخة. باخذ دخيل شواخ تشك. وإن شاء الله تم بقلق دودي. لا يا ولا. هيك بقلق لعادة وطني شمالي. جدرت فيه. حبايبي احباب قلبي، هنا ما شاء الله دجاج استوى صار يخبل، الطعم اللون الشكل الحموضة، اليوم يعني الشواء فشي خرافي ويخبل. الصلصة اهم شي بالدجاج الشوي تكون على نار هادئة كلش، تطلع تخبل نفس ما انتو تردوها. شوفوا هنا اذا مو اللمعة مو مقبول، دجاج خبر. وهي التكملة يا شباب، فد شي خرافي الا يطلع عالم ثاني. راح نعدل بالنار حتى نسويها نفس ما احنا نريد. والمكان اللي ما تستوي خليها تستوي. شوفون هنا خرافية. وسهمكم العافية. نقلبها هنا حتى تستوي. شوفون هنا اللون، الشكل والطعم. شوي هو نفسية وبساطة حتى يطلع لك شيء يخبر خرافي وطيب.